السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي Passion Cuisine أميمة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم نشوفوا مع بعض وصفة نتاع الدجاج بالروز، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. تبعوا معايا، نبداو على بركة الله. Dans un récipient ندي غرفية نتاع روز من هاد النوعية بسمتي، نحطها ونزيد عليها الماء بارد ولا ما دافي، نفخها ونزيد لها مغرفة صغيرة نتاع ملح، نخلط مليح ونخليها تتشمخ لمدة ربع ساعة حتى ل20 دقيقة في هاد الماء. نحط طاجين فوق النار فيه الماء ونحط فيه les cuisses de poulet. هنايا تبقى الكمية على حسب نتوما واش متوفر عندكم وعلى حسب نتوما والكميه اللي تبغوا ديروها. نزيدهم هنايا زوج ورق نتاع رند وزوج حبات هيل. هذا تاني les épices يبقاو الاختيار، انا نكتفي بهادو، ونزيد مغرفه نتاع ملح. نخليهم يطيبوا على نار متوسطه لمدة 20 دقيقة حتى يطيب الدجاج نتاعي. هادو هما من بعد ما طابوا les cuisses، غادي نقلبهم ونصفيهم ونخلي la sauce غادي نحتاجها باش نخدم بها الروز. من بعد 20 دقيقة غادي نصفي الروز نتاعي هنايا ونشفه مليح. ندي مقلة ونحط فيها قد زوج مغارف نتاع زبدة ونزيد زوج مغارف نتاع زيت زيتون، huile d'olive ولا الزيت، يبقى الاختيار ليكم على حسب نتوما واش تبغوا. من بعد ما تذوب الزبدة نحط الروز نتاعي اللي نشفته مليح ونقليه من 5 حتى ل6 دقائق. بعد ما قليته مليح نطفي عليه ونديه نحطه في moule. نزيد له هنايا قد زوج مغارف ولا ثلاثة نتاع جلبان، ويبقى هذا اختياري على حسب le goût نتاعكم. نصفي la sauce اللي طيبت فيها les cuisses de poulet وندير زوج غرافه نتاع صوص في غرفيه نتاع روز. نزيد les épices، عندي ورقة نتاع رند، عندي الملح، عندي الفلفل الاحمر وعندي الكركم، ونزيد الغرفيه الزوجة تاع la sauce اللي بقات لي. نزيد مغرفه زبدة، و de préférence la sauce نتاع الدجاج تكون طايبه ما تكونش باردة. نحرك شوية قد ما تذوب هذيك الزبدة ونديرها في four اللي نكون déjà حميته على 170 درجه. في طبق واحد اخر نوجد la sauce اللي غادي نديرها le poulet، les cuisses de poulet. عندي هنايا زوج مغرفات تاع huile d'olive، زيت زيتون ولا زيت، يبقى الاختيار ليكم. عندي هنايا مغرفه صغيرة نتاع ملح ونزيد مغرفه صغيرة نتاع كركم ماشي معمره، نزيد بابريكا، فلفل احمر، ونخلط كلشي مع بعض. ندي الدجاج اللي طيبته وندير له la sauce اللي خلطتها. Il vaut mieux ندي un pinceau ونطلي به مليح. نخرج ال plat تاعي نتاع الروز من ال four ونستف فيه les cuisses de poulet. ونزيد نفرغ la sauce اللي بقات لي على الروز. نرد ال plat تاعي في ال four يكمل طياب نتاعه على 170 درجة. هذا هو الروز من بعد ما طاب ونشف، هذا هو كما راكم تشوفوا فيه. عندك تبقى الحبيبات هذيك اللي من الفوق تيبس شوية parce que ما غطيناش. هنايا غادي ندير له le film alimentaire، نغطيه ونخليه لمدة 10 دقائق باش هذوك الحبيبات اللي من الفوق، حبات الروز اللي يبسوا من الفوق، يعاودوا يطراو. هذا هو من بعد 10 دقائق غادي نقلع le film alimentaire، وهذا هو le plat تاع الروز بالدجاج في ال four نتاعنا وجد. يجي شباب بزاف ويجي plat زوين مفرز، ما يجيش متعجن، ما يتلاصقش، يجي بطريقة شابه بزاف. نديروه كوجبه نتاع غدا ولا نتاع عشاء، كيما تنجموا تقدموه مع une soupe ولا une salade، يبقى الاختيار ليكم. هذه هي الوصفة نتاعنا نتاع نهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. ما تنسونيش اخواتي بالدعم والاشتراك واللايك باش يوصلكم كل جديد في القناة. ما تنساوش تتبعوني على الانستغرام Passion Cuisine اميمة. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله. من لهذاك الوقت تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.